السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الميكرو إيكونومي ديال السيمستر 1 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال الميكرو إيكونومي ديال السيمستر 1. هاد ليكزامان ديال هاد العام هذا سيسيون أوردينير ديال 2021. يلا دوزو غير في هاد الشهر الفايت ديال لا فاكولتي ديال سيونس جوريديك إيكونوميك سوسيال ديال شعيب التكالي مدينة الجديدة. دونك اكزامان فينال اللي فيه ساعه، اكزامان تري سامبل. بغا نخدموه ان شاء الله. نبداو بالاكزرسيس نيميرو 1. قال لك سوبوزون كان كونسوماتور ديسبونس دان روفوني، دونك عندنا واحد لو روفوني ايكال 120. هنا بي دو اكس تساوي لي 10 و بي دو ايكغيك كتساوي 15. علاش؟ كيفاش تثبتهم؟ حيت عطاونا الكونترانت، ها هو الكونترانت تما بي دو اكس 10 هو بي دو اكس هو بي دو ايكغيك، والفونكسيون هي هادي فونكسيون تري سامبل اكس ايكغيك. نبداو بالسؤال الاول. Que signifie l'approche ordinale du consommateur? Donc, l'approche ordinale du consommateur, c'est une approche qui est basée sur la non-misérabilité de l'utilité. C'est-à-dire que le consommateur ne peut pas mesurer la satisfaction procurée par la consommation d'un bien, mais il est capable de classer ses préférences. هكا تقول هكا، هي تكتبو بحال هكا. هذا كيسيون باين. كيسيون الثاني، déterminer l'équation de la droite budgétaire et présenter son graphique. المهم بالنسبه لدروات ليكواسيون ديال لا droite دو بيجي كتكون y ناقص بي دو اكس على بي دو y اكس زائد r على بي دو y. بحال بغيتو تسبقوا هادي ولا هادي بحال دونك y غتساوي شحال؟ ناقص 10 على 15 اكس 120 على 15 ونحسبوها. يعني امبليك ان y هذه هي، شوفوا نحسبوا 10 على 15 تعطينا هنا. ممكن نختزل ندير 5 على إلا اختزلنا ب5 هذه تعطينا جوج على 3، جوج ناقص جوج على 3 إكس زائد 8. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك هذه ليكواسيون ياك. دابا عطينا ليكواسيون، دابا باش ندير التمثيل مبياني. دونك توجور إلا بغيت نمثل لا طوا دو بيجي، المهم هنا كنديرو إكس هنا كنديرو إكغيك. ديما كنحسب إغ على بي دو إكس شحال كتساوي، وكنحسب إغ على بي دو إكغيك شحال كتساوي. إغ على بي دو إكس هي 120 على 10 غتساوي ليا 12، و إغ على بي دو إكغيك 120 على 15 غتساوي ليا 8. كنجي كنمثل، يعني كنقلب، كنبدا ببي دو إكس. دونك 0 مثلا 2 4 6 8 10 12. هيا 12 هيا 12 كنمثل، هيا 12 لما يسوي بوك إكغيك 2 4 6 8 هيا 8. دونك كنمثل دوك جوج ديال النقط هاهما 8 و 12. كنسيل هاد النقطتين. دونك هذا هو لا دغوات دو بيجي. كنحسب غير ار على بي دو اكس كتساوي 12 ها هي، و على بي دو اكغيك كتساوي 8 ها هي. نجي نكتبو هادي راه هي ار على بي دو اكس، هادي ار على بي دو اكغيك. دونك هي الطريقه باش نجاوبو. السؤال رقم 3، ديتيرميني ليكيليبر دو كونسوماتور باغ لا ميثود دو سبستيسيون. نخدمو لا ميثود ديال لا سبستيسيون. دونك سؤال 3 ميثود دو تي ام اس، ميثود دو سبستيسيون. دونك عندنا لو تي ام اس اكس ايكغيك كيساوي لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك كيساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك سو كونترانت ار اكس بي دو اكس زائد ايكغيك بي دو ايكغيك. المهم هادشي كلشي عطاو لينا. تي ام اس غنحسبوه حيت عندنا لا فونكسيون هي اكس ايكغيك، لوتيليتي مارجينال دو اكس هي ايكغيك، لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك هي اكس كيساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك يعني 10 على 15. والكونترانت اصلا عطاو لينا ها هو 120 كتساوي 10 اكس. دونك يعني
كنجبدو y بدالة x هي 10 على 15 x. كنجيو كنعوضو هنا 120 كتساوي 10 x زائد 15 y غنعوضوها بهاد الشي، يعني 10 على 15 x نضرب دونك 15 غتمشي مع 15 يبقى لي y كيساوي 10 على 15 x و 120. 10 x زائد 10 x هي 20 x دونك y كتساوي 10 على 15 x وهنا x إيطوال كتساوي 120 على 20 كتساوي 10 كتساوي عفوا 6 كتساوي 6 دونك y x إيطوال كتساوي 6. وبالنسبة ل y إيطوال غنعوضو هنا بالستة، يعني 10 في 6 هي 60 مقسوم على 15 60 مقسوم على 15 عطاتني 4 دونك هادي هي الكومبينيزون ديكيليبر x إيطوال كتساوي 4 6 و y إيطوال كتساوي 4. على خير كيل سون فو غومارك. المهم نحسبو ليتيليتي ماكسيمال. شوف واش ما عطينا السؤال هو ليكيليبر. نحسبو ليتيليتي ديكيليبر يعني نعوضو x في y حيت كنجيو الفونكسيون ليتيليتي و كنضربو x في y يعني 6 في 4 دونك 6 في 4 عطاتيني 24. فو غومارك نكتبو بحال هكا par un revenu de 120 le consommateur est capable d'atteindre une utilité maximale de 24 grâce à la consommation de 6 unités de x et 4 unités de y. هكا الغوما المهم هكا ديرو المهم اي حاجه كتبتها وصافي. شو كيسميو exercice juge. هذا élasticité de la demande, cas de situation de la demande. Supposons que le prix du flacon de gel hydroalcoolique est passé de 20 à 30. On constate que la demande des produits est passée de 100 à 120. Durant ce mois, le revenu du consommateur de ce produit est passé de 1000 à 1000. المهم حتى هنا غادي نبداو اول حاجه بالسؤال الاول. غنحسبوا لي لاستيسيتي غوفوني شنو كتساوي. هي غنخدموا بلا فارياسيون يعني لا فارياسيون ديال لا كونتيتي حيت لا كونتيتي باس يعني كونتيتي جديده 120 ناقص 100 على الغوفوني est passé de nouveau هو الغوفوني القديم 80 800 1000 فوا لو غوفوني الاول اللي هو 1000 على لا كونتيتي الاولى. ديما لا فارياسيون جديد ناقص القديم جديد ناقص القديم وكنحسبوها شحال كتساوي. جبت لينا ناقص واحد حسبناها. دابا نحسبو الاستيسيتي بري راه قال لك فوغومارك الاخر. الاستيسيتي بري هو لا فارياسيون ديال لي بري بنفس الطريقه لا فارياسيون ديال لا دوموند 120 ناقص 100 مقسوم على 30 ناقص est passé de 20 à 30. 20 fois هنا ديما البري الاول على هادي نحسبوها شحال كتساوي. دونك قصدت لينا كتساوي جوج. دونك دو شنو كنلاحظو. دونك on a l'élasticité revenu est strictement inférieur de 0. Donc c'est le cas d'un bien inférieur. Et pour
élasticité prix est strictement supérieur de 1. Strictement supérieur de 1. Donc, la demande est élastique. La demande est élastique. Élastique. La demande est élastique. Donc, هادشي اللي كنديرو على examen très simple. مفيش بزاف. Donc, au revoir حتى المرة أخرى إن شاء الله. بسلامة عليكم.